الخير عليكم، عشيتكم مبروكه، مساء الخير بالفاميليات، مساء الخير بال public، بالحضار. مرحبا بالقفه اللي فيها 100 المليون. مرحبا بعائلة حسن وخضر. واش راك عبد الحليم؟ مرحبا بك. الله يسلمك. Alors انت جيتنا من عين ذهب ولاية تيارت. الله يبارك، ça va؟ الحمد لله. راك واجد؟ Très bien الحمد لله. راك préparé؟ ان شاء الله. قدم لنا العائلة. Bon هذه ma femme فاطمة. مدام مرحبا بك. Merci. Madame. Ma belle-sœur حليمة. La belle-sœur، ça va حليمة؟ Les deux nièces de ma femme نجاة فاطمة. الله يبارك، ça va؟ لاباس. هيا. الحمد جبت لله. لنا حاجة متيارد. Bien sûr. جبت لنا عود، عم يجيب لنا الحصان ولا جيت فوق الحصان؟ جينا فوق الحصان. واش دوك جبت la femme تاعي تعطيها لك. اه parce que c'est هي مدام. ايه. مدام. جبت لك قنديل. فانوس. الله يضوي باش قنديلك. تفكرنا من الاردن. الله يبارك، c'est très très beau. الله يضوي القنديل. راك تشوف رمضان دوك تفيبري. رمضان مرحبا بك. الله يسلمك خويا. انت جيتنا من من ولاية سطيف. من ولاية Juste سطيف. بني محلي. Voilà، قدم لنا العائلة فروجه. فروجه، بنت عمي. مبروك. عمي. عمك مبروك. سوريا. بنت عمي. بنت عمك. وعمي عبد العزيز. وعمك عبد العزيز، واش راكم؟ لا بأس. المرة اللي فاتت ربحتوا 2 ملايين وشي هكذايا و560 الف هكذا رمضان، بصحكم معولين على 100 المليون. جينا على 100 مليون. راك معول؟ ان شاء الله. هيا ورينا شطارتك. رمضان عبد الحليم، نبداو المرحلة الاولى. واش راكم؟ لاباس. Alors عبد الحليم، انت استاذ في Primaire. Primaire. À l'école primaire, oui. Ça va؟ الحمد لله. شحال عندك تلاميذ؟ 30 élèves. 30. إيه. Ça va، ماشي بزاف. لا ماشي بزاف. شكون تقدر تزيد في حسابك فيسبوك؟ انا inspecteur. Inspecteur. مفتش معليش. يخدم معاك inspecteur. Monsieur قال ايه يخدم معاه، حب يدير l'inspecteur معاه. عجبني. لا لا عبد الحليم. عاود لي السؤال. لا لا لا، ما نقدرش نعاودو. اجابه اجابه اجابه. صاحبي، un nouveau ami. صاحبك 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 صاحبك، تفضل. هنا ما نقدرش نعاود الاجابة. مدام، شكون تقدري تزيدي في حسابك؟ حباباتي. فيسبوك. حباباتي حباباتي، زيد حباباتي حباباتي، اصدقاء كيف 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 كيف. Mes cousines. Mes cousines، زيد mes cousines، الكوزينات، الاقارب، عندك الحق. نجاة. Mes profs, les profs. زيدي les profs. Ouais. Oui، ما على باليش، دوك نشوفوا 100 من الناس في قسنطينه، بسكره والعاصمه وهران قالوها. فاطمة، شكون تزيدي، تقدري تزيدي في ال compte فيسبوك؟ Mes amis, non. ها اي اي ما تبطاش، شاوروا عائلة خضر. عبد الحليم، شكون تقدر تزيد في حسابك فيسبوك؟ اللي يخدم معايا، خدام معايا. اللي يخدموا معاك. اللي يخدموا معاك، اللي يخدموا معاك، الزملاء. اولادي اولادي. ولادك، oui، الا عندك ولادك هكذا توقبي عليهم مليح، surtout les faux comptes. عيط خضر. سي عبد العزيز، عندك compte فيسبوك؟ لا عندك. جي مازال ما رمضان قولوا يدير حلو compte. عمي خالي عبد العزيز، وعلاش لا لا، au moins يدير les amis. سوريا. ما عنديش. مبروك. ايه، alors شكون تقدر تزيد في حسابك فيسبوك؟ جيران. جيرانك، يوقف في الفيسبوك. فروجه. كيف كيف، جيران. جيراني يا جيراني. رمضان. رجال اعمال. رجال اعمال، يا يما يا يما يا يما، حبك تجيب واحد les réponses، عباك هاد 100 من الناس ما زادوش كاع les affaires. رجال اعمال، الاخوة الاخوة، الوالدين، واصدقاء السفر تاع نتلاقاو به في les vacances، في les voyages. يا رمضان يا رمضان. 71 لعائلة حسن وخيدر. فروجه هاكي واجدة. مدام، المرحلة الثانية. Ça va madame؟ ما على باليش واش بيه بابا فكران ما فطرش، راني بديت نتقلق عليه. واش تخدمي madame؟ Prof de sciences في ال lycée. Prof de sciences، très bien. Voilà، ومضروبه على ال shopping. الله يكون في العون عبد الحليم، زيد تخدم، زيد تاكل شهريتها وتزيد تدور عليك هكذايا. فروجه؟ Couturière. Couturière، بصح هي licenciée في الفرنسي، تقرا وتخيط. واش تخيطي؟ Généralement les robes kabyles modernes. Robes kabyles modernes، très bien. Donc عندك les modèles؟ Oui, créatrice, modéliste. Créatrice، donc ترشمي وديري كلش. Ouais. Très bien. روحي خيطي عندها، دير لك un prix. وجدوا روحكم. واش دير كي يهدولك حاجة ما تعجبك؟ نضحك في قلبي. تضحكي في قلبك، تضحكي في قلبك. مية من الناس ما يضحكوش كاع. نزعف. تزعفي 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 تزعفي. وعلاش عليك الزعاف يا مادا؟ وعلاش؟ حليمة، واش ديري كي يهدوا لك حاجة ما تعجبكش؟ جابوا لك حاجة وما عجباتكش vraiment، واش ديري؟ قولي قولي. نضحك. تضحكي. يا الضحكة هي قالت الضحك. نجاة؟ نشدها c'est ها؟ نشدها و c'est bon. نشدها تشدي وتسكتي. ايه. تخليها في قلبك. مليحة، top إجابة، bien sûr. En plus un cadeau، c'est un cadeau. Oui، c'est un cadeau. Voilà. فاطمة؟ ها؟ نرجعها له. ترجعيها له. إيما شحال واعرة، بخصتني. أو يا والله غير بخصتني الله عبد الحليم. نخبيها ما نوريهاش. تخبيها ما توريهاش. نخبيها وما نوريهاش، نخبيها وما نوريهاش. ملاح، راكم ملاح. فاطمة؟ نقولها ميرسي. تقولها يعطيك الصحة، وماذا بك ما تزيديش تجيبي لي واحدة أخرى. Quand même عطاتني. نقولها نشكرها، نشكر الشخص. لا، ما يشكرش. عائلة خيدة، تفضلوا تشاوروا plutôt. حليمة، نعاود السؤال: واش دير كي يهدوا لك حاجة ما تعجبكش كاع؟ واش دير؟ شنف. تشنفي، طلع مناخها وتشنف. إيه؟ نهدي لك وتزيدي تشنفي. الله الله. سي عبد العزيز، هم جابوا لك cadeau، حاجة هداوها لك بصح ما عجباتكش، كيفاش دير؟ ولا واش دير؟ جابوا لك حاجة ما عجباتكش. نهديها. تهديها direct؟ اه. ما نديرلهاش قيمة. ما نعطي لها حتى قيمه. OK. ما عندوش لي زيدي. نزيد نعاود نهديها. تعاودي تهديها. نزيد نعاود نديرها هديه ثانية، نهديها. تعاود تهديها. ايه، نهديها. الهديه. ماشي. الهدية اللي تهدى. عجبتني la réponse. يعاودوا يهدوا، bien sûr يعاودوا، surtout في العراس يجيبوك واحد les cadeaux ما نحلوهمش كاع، غير نبيعها ولا نصدقها. على كل حال، 100 من الناس عندهم الحق، اني معاهم. 75 71، hop، عاودوا طلعوا. حليمة، مبروك، الإجابات مضروبين في زوج. المرحلة الثالثة. مرحبا بكم. Alors حليمة، انتيا؟ Prof d'anglais. Prof d'anglais. هضرتي ب l'anglais؟ لا لا. I can repeat it. Anglais في ال lycée، في ال CEM؟ Je suis dans une école privée. École privée. Oui. Très bien. وانت يا مبروك؟ عامل يومي. عامل يومي، اللي يجيبوا نهار. نخدمو. هذا ما كان. هذا ما كان. هاي يا خويا، دير sport. دير sport. واش دير؟ Football. Football. وانت ديري؟ Zumba. زومبا، تسمى هذيك تاع الشطيح، تشطحوا بالشيانو. ايه مليحه، الشطيح ايه مليحه، l'essentiel نشيان. To be nice, to be nice. ايه voilà، إيه بالضحكه وبكلش وبالفرحه، c'est ça، très bien. ايا وجد روحك، وجدوا روحك. حليمه، شحال la séance تاع الزومبا؟ 150. 150. كان قلت لها مكريبتي en anglais خير. وجدوا روحكم، اجابات مضروبين في زوج، راكم تقريبا كيف كيف. واش تقدر دير بين 12 والوحدة؟ كي تخدم؟ نرقد. ترقدي؟ et c'est normal، زومبا العشيه، c'est normal ترقدي 12 وحده رقاد. نقرا ال journal. تقرا ال journal بين 12 وحده. نقرا ال journal، نقرا ال journal. تفضل، تفضلي نجاة، واش تقدري ديري بين 12 وحده في la pause déjeuner كي تخدمي؟ نفطر. استراحه. نفطر الغداء. نفطر. آه. نفطر، نفطر. وقت الغداء. ايه، انا فهمنا، انا فهمنا، mais ما ذكروهاش، انا فاهم، y a pas de problème، نفهموا كلش. فاطمه؟ Connecter. Connecter، غير كاين الوقت هذاك بين 12 وحده نكونيكتي. 100 من الناس يكونيكتي ولا ما يكونيكتيش؟ لا، تشاوروا عائلة خضر. عبد الحليم؟ نحكي في التليفون. نحكي في التليفون، قصارة، نهضر في التليفون، نقصة، ما على باليش، نهضر في التليفون. اي مقبوله، قبلت لكم، راكم غير طالعين، اطلعوا. اجابات مضروبين في زوج. نعاود السؤال: واش تقدروا ديروا بين 12 وحده في la pause déjeuner كي تخدم؟ الريح. نريح، نريح، نريح. شاوروا عائلة خيدر، ريح، راكم ملاح. حليمة، نعاود: واش تقدري ديري بين 12 والوحدة كي تخدمي؟ بين 12. طب إجابة مازال ما لقيتوهاش، 110 نقاط في اللعب. Je passe. Vous passez. سي عبد العزيز، واش تقدر دير بين 12 الوحدة كي تخدم؟ ندير قهوه. دير قهوة، قهوة. قهوه. قهوة. طب يا دار مدار. قهوة وقارو. قهوة وقارو. 12 الوحده. دوك تحبط المدير، دوك تحبط. قهوة وقارو، 100 من الناس يديروا قهوة وقارو؟ لا، يا ما فيهاش قهوة. طب إجابة وشنو هي؟ يروحوا للدار، بالك يفطروا ولا ما يروحوا للدار. إجابة قالوا ويصليوا بين 12 الوحدة. آي 181 75. سوريا ونجاة، اللعب الاخراني والمرحلة الاخيره. وهنا الاجابات مضروبين في ثلاثه. مرحبا بكم. Alors نجاة؟ Étudiante vétérinaire quatrième. تحبي الهوايش؟ Bah oui، la vétérinaire، تحبي الهوايش. واش تحبي الهايشات؟ واش تحبي؟ البقار؟ لا، les chevaux. Les cheval. ايه، surtout انتوما امتياز تسمى les chevaux. Très bien. وجدوا روحكم، الاجابات مضروبين في ثلاثه، تقدري تعاودي تطلعيهم وانت تضمني اللعبه. واش نلقى في المتاحف؟ حاجة فخار. اي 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 اي. Les photos تاع المجاهدين والشهداء. Les photos تاع المجاهدين والشهداء. هذا. تصاور تاع المجاهدين والشهداء. هنا متحف على العموم، ما خصصناش، اصبري. سي عبد العزيز، واش نلقاو في المتاحف، les musées؟ حاجة قديمه. حاجة قديمه. اه. حاجة قديمه. المديرة قالت لك شنو هذا الحاجة قديمه؟ قديمه، فخار هكذايا ولا فخار. اه. فخار، فخار، فخار قديم، فخار قديم، فخار. تفضل، تفضلي، تفضلي، تفضل رمضان. متحف، musée، واش نلقاو في المتاحف؟ Combat. Combat. Combat تاع militaire. Combat تاع militaire في المتاحف على العموم. Combat militaire تاع العسكر، combat. لا. فروجه؟ كيما المجاهدين هكا، مصنوع شي حاجة أفا مصنوع شغل. وشنو مصنوع؟ وشنو؟ قولي وشنو. شغل هكا تاع وشنو تاع؟ كيما المجاهدين، شغل مدايرين مصنوع. يا لازم تعطيني. شاوروا عائلة حسن. مبروك. متحف، واش نلقاو في المتحف؟ سلاح. سلاح. سلاح قديم. السلاح قديم، سلاح قديم، أسلحة قديمة. راكم ملاح، مبروك، مبروك. 153. سوريا، واش نلقاو في المتاحف قدم؟ أواني مكسرة قديمة، أسلحة قديمة حاجة تقليدية. أشياء تقليدية ذكروها 100 من الناس اللي سقسيناهم في قسنطينة، في بسكة، في العاصمة، في وهران. آي 135 زايد 75. حاجة رسومات. فاطمة، واش نلقاو في المتاحف، les musées؟ Des tenues traditionnelles. Tenues traditionnelles، البسه تقليديه. لوحات. لواحات، لواحات. حاجات من التراث. حاجات من التراث. التراث. سي عبد الحليم، شوف، 135 زائد 75. حاجة من التراث. يا هما يربحوا يا انتم تربحوا تقعدوا. صعب شوية. ها يا حسن، كلش بين يديك. هاي هاي يا عبد الحليم. Des tableaux. ها؟ لوحات. لوحات. مختلفة. 100 من Des الناس tableaux. قالوا des tableaux. متاحف نقدر نلقاو اسلحة قديمة pas loin، مثلا في le musée des Beaux-Arts نقدروا نلقاو نلقاو des tableaux. Des tableaux، Renoir، Picasso، تحف تحف، voilà، من تراث والقطع النقديه. Ah oui. دراهم قدام، ولقاو 100 حاجه، même واسمها اعظام قدام. لقاو 100 حاجه. 394، رمضان، يا ما كتبتش. ما كتبتش. 2,560,000 قسمة تفطروا ولا. هكا. سي عبد العزيز، يعطيك الصحة، سوريا مبروك، يعطيكم الصحة فروجة، الله يفرقنا بلادنا. اما احنا نتلاقاو مور la pub. هذا قنديلي ضاوي او بدا يضوي عليكم. يا درا يا درا، ياك راح تربحوا ولا لا لا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. 394 مضروبين في 100 يولوا 3,940,000. هادو مهما كان راهم عندكم، انتم شقيتوا جيتوا متيارت، ها قريب بالعواد، ها باش تربحوا 100 مليون. وباش تربحوا 100 مليون براسكم جيبوا top اجابه، top اجابه واحدة 10 ملايين، 33 مليون، 500 مليون، هذه من طرف papier Kotex وسيفيتال سكور. شكون راح يتفضل يلعب معنا؟ عبد الحليم ونجاة. عبد الحليم جي لهنا. استنى نشوف، روحي نجاة، ادي معاك الفكرون parce que او ادي بعد الداوي انت هيا. قال لك عنده stress، déstressé، voilà، عسيها بالك يطيح على نيفو. 20 ثانيه، خمس اسئله، الى حصلت في وحده قولي je passe. Passe. جوز باش ما نضيعوش الوقت. راك واجد؟ إيه. بالربح. ان شاء الله، merci. C'est bon، لبستو لها بالك على الفكرونه جات. طب اذكر حاجة تطلب فيها راي والديك. الزواج. واش هما البرامج اللي نشوفها غير في رمضان؟ فوازير. اذكر حاجة تقدر تضيع منك في البحر. Portable. واش هو الشيء اللي يخلي الواحد يولي غيور؟ Passe. واش هو الموضوع اللي تحتاج راي الاخرين؟ خدمه. واش هو الشيء اللي يخلي الواحد يولي غيور؟ بوغيت. كنت نشوف la femme تاعي تهضر معايا. D'accord، دوك نشوفوا الاجابه. اذكر حاجة تطلب فيها راي والديك. قلت زواج. ما تخرج زوج بلا ما Bien sûr. رضات الوالدين. الا ما قالوا لك غير هذيك اللي عندي حاجه. Top اجابه. وش هما البرامج اللي نشوفوها غير في رمضان، uniquement في رمضان؟ قلت لي الفوازير. الفوازير، فوازير 11%. اي اي اي. اذكر حاجة تقدر تضيع منك في البحر. تاع رمضان كنت قادر دير خير. صح. ال portable، ال portable البحر ياكل 20%. وش هو الشيء اللي يخلي الواحد يولي غيور؟ ما حبيتش تواجب ولا ما جاتكش؟ جاتو راحت. راحت. وش هو الموضوع اللي تحتاج راي الاخرين؟ خدمه. في الخدمه، تسمى يرايو عليك في الخدمه. 100 من الناس واش قالوا؟ لا. يا تفضل عبد الحليم. نجاة، التهيتي ببابا فكران؟ Non، زاد راح فيها. هاي هاي، زعما انت vétérinaire. هاي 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 يا نجاة، جوزي لهنا طرشوكة. بزاف. جوزي هنا، عندك 25 ثانية، خمس أسئلة، إلا مديتي لي نفس الإجابة تسمعي هذه الإشارة. ما تمديليش نفس الإجابة، أعطيني إجابة واحدة أخرى هكذا ما نضيعوش الوقت، الوقت بين يديك، قولي لي je passe باش ما نضيعوش الوقت. ونعاود نولي. إن شاء الله. C'est bon؟ إن شاء الله. هيا بالربح. آمين. Top. اذكر حاجة تطلب فيها راي والديك. السفر. واش هما البرامج اللي نشوفوها غير في رمضان؟ سكتش. اذكر حاجة تقدر تضيع منك في البحر. ساعة تليفون. واش هو الشيء اللي يخلي الواحد ساعة. واش هو الشيء اللي يخلي واحد يولي غيور؟ ربح، كي تكون رابحة. واش هو الموضوع اللي تحتاج راي الاخرين؟ واش هو الموضوع اللي تحتاج راي الاخرين؟ واش الموضوع كم هذه؟ اذكر حاجة تطلب فيها راي والديك. نجاة. نقول بابا وماما لا حنسافر. هكذا قلتي. هو عطى top اجابه، زواج، السفر. لا، هادو 100 من الناس يقلعوا برك، ما على بالهمش. اذكر حاجة تقدر تضيع منك في البحر. البحر ياكل. 100 من الناس واش قالوا؟ انت قلت لي الساعة دراري يهربوا لهم في البحر، هذا واش قالوا 100 من الناس. واش هو الموضوع اللي تحتاج راي الاخرين؟ واش ما واجبتيش؟ حوايج ولا حوايج. إيه، ما لحقتيش، ما لحق. الزواج تسقسي الاخرين، est-ce que فهمتي، تسقسي احبابك ناسك. واش هما البرامج اللي نشوفوها غير في رمضان؟ قلتي واش قلتي؟ سكتش. 100 من الناس قالوا سكتش ولا ما قالوش؟ هو قال فوازير. Top اجابه. 20 مليون. Mais problème est-ce que تلحقوا ال 200؟ واش هو الشيء اللي يخلي الواحد يولي غيور؟ كل واحد ربح. الربح، كي واحد يربح يغيرو. لا. Top اجابه الحب. عائلة حسن 3,940,000. وراكم رايحين؟ يا سي يا اخي عبد الحليم، تولوا ولا ما تولوش؟ نولوا bien sûr. تعاودوا تولوا باش كاش ما تربحوا هذا 100 مليون. الا حبيتوا جو فيسبوك فاميلتنا سجلوها، كاين القسيمه. الله يفرقنا بلادنا بالحصول يا من عاش.